جو بونس باللي عرفتوا شنو هو الموضوع ديال الفيديو ديال اليوم. راه الناس اللي متبعيني من شحال هادي عارفين باللي لافان ديال شاك موا تندير واحد لو بيلون اللي داخل في اطار ديال التراكين السويفي التتبع، سميه اللي بغيتي. دونك لو بيلون كنديرو كل شهر باش كنشوف راسي بارابور لي زوبجيكتيف اللي حطيت في الاخر ديال العام و بارابور لي زاكسيون نورمالمون اللي خصني ندير في داك الشهر، واش درتهم ولا ما درتهمش وشنو اتشيفيت. يعني بالمرات كتكون غير شي حاجه اللي ما كنتش كاع متوقع انني غادي نديرها وصلت ليها. قبل ما نبدا الفيديو، قبل ما نهضر على البيلون ديالي، بغيت نقول لك باللي راه نوفمبر سالا، دونك دابا بقى لينا ان موا بالضبط. دابا حاليا باقي لنا شهر باش تسالى 2020. ما غاديش نقول لك بحال كيف شحال هادي راه باقي لك 6 ديال الشهور، باقي لك 3 ديال الشهور، باقي لك 4 ديال الشهور، باقي لك 8 ديال الشهور، حيت كان ديك الساعه الوقت باش انك تراترابي وتبدا تخدم على لي زوبجيكتيف ديالك. باغ كونطخ دابا بقى غير واحد الشهر، دونك انت غادي تكون في وحده من هاد لي كاتيجوري. الا كنتي من الكاتيجوري الاولى ديال الناس اللي ديجا اتشيفاو لي زوبجيكتيف ديالهم بحالي انا، فراه لو موا ديال ديسمبر غيكون عندك واحد لو موا ديال الريكومبونس ولا ديال الريورد. دونك غادي تريكومبونسي فيه راسك، غادي تجازي فيه راسك على دوك الانجازات اللي وصلتي ليهم قبل ما تسالى العام. هي اون ميم طون راه غيكون عندك واحد شويه ديال الوقت اللي غادي تبريباري فيه ل 2021. وبما انك وصلتي لواحد لي زوبجيكتيف قبل من الوقت ديالهم، فاكيد انك بريباريتي مزيان ل 2021 وبديتي اصلا كتبلونجي راسك ولا بديتي كتبروجطا في 2021 كيفاش غادي تكون. هذه الكاتيجوري الاولى. كاينه الكاتيجوري الثانيه اللي تقريبا راك غادي according to the plan، يعني باقي لك غير هذا الشهر، باقي لك فيه دي زاكسيون بساط وغادي تكمل لي زوبجيكتيف ديالك. فانا غادي نقول لك تبارك الله عليك، راه ما بقى لك والو غادي تسالي 2020، غير هو راه عاوتاني في ديسمبر خصك عاوتاني تبريباري 2021. عاد باش كاينه الكاتيجوري الثالثه اللي غادي تكون للاسف ما وصلت حتى شي حاجه في هذا الاخر ديال 2020. دونك هذا الشهر هذا ما بقى عندك ما تحقق فيه. الحاجه اللي خاصك دير في هذا الشهر هو انك تبريباري 2021. يعني خاصك فول تستغل اي وقت باش تبريباري 2021، حيت 2020 صافي مشات، ما عندك، ما يمكنش شي حاجه تحققها في شهر. كانت مثلا 3 شهور 4 شهور نقدر نقول لك هذه الهضره، ولكن دابا بقات واحد الشهر. دونك اش غادي دير؟ غادي تستغلو باش تبريباري 2021. يعني بدات بروجطا في لي زوبجيكتيف ديال 2021، شنو هما لي زاكسيون ديالهم، بدات تحط لو بلان من دابا. الوغ دابا ندوزو للبيلون ديال الشهر ديالي. دونك اول حاجه نهضروا على لي زاكسيون. الفيديو كل نهار في يوتيوب وصلت دابا تقريبا 335 فيديو. دونك تقريبا بقات غير شهر وغادي نكمل عام كامل. دونك بقات لي شهر. صراحه في الاول فاش يلاه كنت بديت في 2020 في الشهر الاول كان عندي واحد الحاجه اللي صعيبه ديال انني نكمل غير 30 يوم وانا كنلوح فيديو كل نهار في يوتيوب. وفاش كنت ساليتها كنت فرحت بزاف، ودوزت الشهر الثاني والشهر الثالث والرابع والخامس والسادس وفرحت عاوتاني حيت كملت 6 شهور كامله. دونك قلت باقا ليا غير 6 شهور. ومن بعد عاوتاني دوزت حتى ل 9. دونك قلت بقاو ليا غير 3 شويه 2 شويه. دابا شحال بقى غير شهر. الوقت راه دغيا يدوز، ولكن شنو تيبقى؟ واش درتي فيه شي حاجه ولا لا؟ دونك وصلت تقريبا 335 فيديو في يوتيوب. دوزو الانستغرام. دابا تقريبا لي فيديو اللي بديت كنلوح من الاول ديال رمضان وصلت ل 219 فيديو. جو بونس بلي الفيديو ديال اليوم غتكون هي 219 ولا 220. ديجا عاوتاني با مال، حيت ما حبستش لي فيديو في انستغرام وبقيت كنلوحهم كل نهار. دونك هذا بالنسبه لي فيديو في يوتيوب 335 تقريبا، لي فيديو في انستغرام 219. بالنسبه للجرة بقيت محافظ عليه تقريبا 3 ديال الشهور وانا كنجري 3 فوا بار سيمين. دونك بقيت محافظ على الجرة ما حبستوش. واليوم كان الريكور انني جريت 5 كيلومتر في 24 دقيقه. الوغ في الاول فاش كنت يلاه بديت كنجري في البدايات ديالي ما كنتش كندير قل من 30. دونك كنت كندير 31 30. الوغ بقيت كنزلها بشويه بقيت خدام عليها. وصلت اليوم ودرت واحد نيو ريكور في الجرة اللي هو 24 دقيقه، 5 كيلومتر في 24 دقيقه. دونك هذا بالنسبه للجرة. وبالنسبه لاصال والجرة اللي جمعناهم بجوج، فراه غادي تكون واقيلا هاد السيمانه غادي نكمل 5 ديال الشهور ديال لاصال والجرة. يعني ما حبستش 5 شهور وانا كنتريني وكنجري. ملي حبسوا لي صال راه بديت كنجري. يعني اين فوا عاوتاني غيرجعوا لي صال غادي نرجع نتريني في لي صال اي اون ميم طون غادي نكون مره في السيمانه مثلا كنجري. دابا اجي ندوزو للامباكت. بالنسبه للامباكت، النمبر ديال الفولورز في يوتيوب
كان هذا اوبجيكتيف نورمالمون في الاول ديال العام، وصلت ليه اللي هو 4000 ابوني. دونك في الاول ديال الشهر كانت تقريبا شي 3200 3300، ولكن خدمت عليها وفي الاخر ديال الشهر حنا دابا وصلنا 4000. ومن هنا كنقول لكم شكرا لاي واحد ساهم في هذا لاتين ديال هذا الاوبجيكتيف. بالنسبه للانستغرام نورمالمون في الاول ديال العام كيف قلت كنت حاط اوبجيكتيف ديال 10000 ابوني، على كو دابا تقريبا اليوم حتى الغدا غادي نوصلوا ل 30000 ابوني. وعاوتاني من هنا كنقول شكرا لاي واحد ساهم في هذا لاتين ديال هذا الاوبجيكتيف، وبارطاجي لي فيديو ديالي، بارطاجي الكونتوني ديالي مع صحابو في ستوري ديالو في اي حاجه. شكرا لكم بزاف. بالنسبه لي زيفينمون اللي طراو هذا الشهر، صراحه كنت واحد الحاجه اللي تونجاجيت فيها في الاول ديال الشهر، اللي قلت فيها انني غنبقى ندير ستوريات مع الصباح بكري من مورا ما نفيق، ودرتها تقريبا لمده ديال 15 يوم، ولكن لاحظت باللي كانت موفيز افير، ما كانتش عندها شي تاثير. سورتو كنت انا كنكون يلاه فايق، دونك كنت كنكون الهضره ديالي ناقصه شويه، ما كانش عندها فريمون شي تاثير. داكشي علاش قلت بيتيتر في هذا الشهر هذا نقلب بلاصه ما انني ندير ديك ستوري الصباح، غادي نولي نديرها في وسط النهار ولا في الاخر ديال النهار، ما كاينش يعني سوا في الليل ولا سوا في وسط النهار، يعني ما نديرهاش في الصباح مباشره من مورا ما نفيق. وبالنسبه لي زيميل راه بقيت كنصيفطهم كل نهار، يعني دابا شهرين بديت كنصيفطهم في شهر 10 سالا شهر 10 وكنت كنصيفط ميل كل نهار، ودابا شهر 11 عاوتاني كنصيفط ميل عاوتاني كل نهار لمده شهر كامل. واحد الانجاز اللي كان طرا في هذا الشهر وهو انه خرجت الكتاب ديالي الايبوك بالدارجه اللي فيه 6 ديال العادات كيفاش تحقق النجاح في 2021. هما واحد العادات اللي انا اكتسبتهم في العام ديالي في 2019 واللي عاونوني في الرحله ديال التغيير ديالي وعاونوني باش وصلت هاد لي زوبجيكتيف. الا كنتي بغيتي هذا الكتاب مجانا راه غادي تلقى واحد اللينك في الديسكريبشن، غادي تكليكي عليه، غادي تحط الايميل ديالك وغادي يوصلك في البواط ميل ديال الايميل اللي حطيتي تما. اجي دابا نجيو للكوتي ديال لي فورماسيون. بالنسبه لي فورماسيون درت في هذا الشهر تقريبا 2 فورماسيون. اول فورماسيون كانت هي تحضير لتحقيق اهداف 2021، والفورماسيون الثانيه كانت هي الصباح الناجح. هادو هما لي 2 فورماسيون اللي كانوا هذا الشهر، وبالنسبه لي انا انجاز، حنت شحال هذه كانت غير فورماسيون وحده كتخرج على 3 شهور. وواحد الحاجه اخرى اللي كنت درت كونسيرنو لي فورماسيون هي واحد العرض ديال البلاك فرايداي اللي درت فيه ناقص 85% على كاع لي فورماسيون ديالي، وتقريبا بزاف ديال لي كوموند اللي دازو، راه تقريبا شي اكثر من 40 كوموند اللي دازت في هذاك العرض ديال البلاك فرايداي. دونك صراحه فرحان بزاف، وكنقول مبروك على كاع الناس اللي خداو وحده من لي فورماسيون ديالي ولا بزاف ديال لي فورماسيون. وكنواعدكم باللي غادي يكون واحد المفاجات بزاف في شهر ديال 12 كونسيرنو الناس اللي خداو هاد لي فورماسيون. دونك جو بونس بلي هادشي اللي كان ابار سا. بدلت السيت اب، دونك الا كنتي في شهر 10 شفتي الفيديوهات ديالي، في شهر 11 تلاحظت بلي الفيديوهات اميليورات شويه، سوا اللايتين ديالو سوا المونتاج سوا بزاف ديال اللعيبات. دونك هادشي اللي كان في هاد لا فيديو. تهلا ليا في راسك ونتشافوا في فيديو جديد غدا ان شاء الله.